الجو جدا جدا رائع خيال. في هناك ازرق وهناك بني، ايش راح نختار؟ I know. طبعا الجو ما اقول لكم، الجو يخبل. والله تمنيت كل اللي يعزون علي انهم يجون. بالعادة مثل هالاشهر هذه انا قرف وتصوير وتعب. يا اخي فديت الزواج، فديت الحمال. سبحان الله، خصوصا لما يكون عندكم يعني first baby، تحبين انك تدلعين يا بيبي، تسافرين لأن 9 أشهر هذه ما راح تتعوض. فالواحد 9 أشهر هذه يروح كل بلدان العالم وهو حامل. كيوت والله. في ناس تسألني ليش أنا اخترت ميامي يعني أنا أموت على البحر، أنا أعشق بيتي يكون عند البحر، وكمان البحر ترى مرة حلو للبيبي، ومشية المرأة الحامل على الرمل ترى مرة كويسة، تسهل عليها الولادة الطبيعية بسرعة.